شو اسمه؟ عجبتها بس خاف يصير عندها اسهال. مو زين عليه ذكر. دمرتني. مو زين عليه. يصير بيها اسهال، ما يصير يعني توكلها كاكاو زايد. واخيرا الترند اللي دمر العالم بشكل مو طبيعي، حلا دبي، راح نجربه اليوم وراح نقيمه لكم. طبعا صايرة ثريد هي، والله ما اعرف. هذا نسوي له هيك، هاي قدامكم. والله ما ادري، احنا نجرب ونشوف. هاي قدامكم ال pistachio، بس انا بالنسبة لي صارت ثريد يعني يمي ما عاد. خلينا نجربها ونقيمها لكم من 10. خلينا نشوف. وطعم الكاكاو كلش طيب، بس الشعرية يمكن أحسها قوية. 3 من 10 تقييم أني.